ناس بتدرفل كده مش عارف، ناس بترفع حصان، كان فيلم مرغني تمام. ففي واحد شافهم هناك، ده منتج فيلم اسمه ايه، فيلم اسمه ايه يا اسطى؟ العيال الحبيبه. لا العيال هربت. العيال هربت كلها عزه بتاع اسكندريه. بتاع اسكندريه. فيا اسطى في واحد شافهم هناك تمام، فكلمهم قال لهم انا عايزكم في فيلم ده بتاع العيال هربت ده. فطبعا ايه كله بقى كان شغال ساعتها بقى في مطاعم ومش عارف ايه، والدنيا بايظه بقى يعني شغالين شغلات عاديه جدا. فقال لهم انا عايزكم تصوير فخلاص هم 5 اصحاب، في ناس تانية اصحابهم، فهم 5 اللي هو احمد اخويا كان فيها اسمه ابو المكارم. هو المكارم ده بالمناسبه هو اللي خد العريس ومشي، اللي هو كان خده على الفيسبوك لو تفتكر في الفرح، فاكر اللي هو كان خاطب خلاص ماشي خطيبتي دواد منحوس، هو ده فما علينا يعني. فالمفروض المفروض ان هو كانوا ايه 5 6 هيروحوا، فكله ساب شغل، بس هتروح تصور شهر هتسيب شغلك، يا تاخد بقى اجازه بدون مرتب يا اما مش عارف ايه. فطبعا لو اخويا كان عشان يقول لهم عايز اجازه شهر، خلاص امشي بقى يعني امشي مفيش حته ان انا ايه طب خلاص اخد اجازه على حسابي او تدفعوا مش عارف، مفيش الكلام ده. طب خلاص ما تدفعوش حاجه، اخد اجازه على حسابي، لا مش هينفع، انت لو هتمشي شهر هنجيب حد مكانك وبعد كده هيمشي ازاي، هيكمل شغل. فطبعا ابويا قال له لا فكك مش هينفع مش عارف ايه وبتاع، وهي كان فيها مصلحه فلوس كويسه فاهم، يعني مثلا بيبقى 4 شهور مثلا من شغلانه شهر في اللي مثلا كان فيه. طب ما حلو ماشي، بس هم يعني ابويا بقى قلب وشه عليه بقى يعني هتسيب بقى شغلك ومش عارف ايه وتجري ورا الفن لا مش تجري مستقبلك، وده ما كانش شايف ان هو فن اصلا، كان تجري ورا حماد هلال. ايه يا عم ايه يا عم بس مش موجود سامي سبوت انت ولا ايه فاهم. فالمهم يا اسطى راح يا عم